عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لا فيديو جديد. في هذا لا فيديو نشوفوا ليكزيرسيس الثاني ديال الكا ديال لا كونتينيتي اون ان بوين. بعد ما شفنا ليكزيرسيس الاول وشفنا بزاف ديال لي كا، بطبيعه الحال اللي شافوا الفيديوهات اللي قبل ديال لا كونتينيتي اون ان بوين يكونوا مليون في المية بانه فهموا. فندوزو على بركه الله على ليكزيرسيس الثاني. في هذا ليكزيرسيس الثاني نشوفوا واحد البريزونطاسيون جديده ديال ليكزيرسيس ديال لا كونتينيتي اون ان بوين. قال لك ديتيرميني لا فالور دو ا، وبالنسبه لهذا الا راه هو قال لك من قال لك فالور يعني نومبر ابارتيان ا ار. فما تسمعوا فالور عرفوا بانه نومبر ابارتيان ا ار. بور كو اف سوا كونتيني اون اكس 0. اون اكس 0 هو هذيك البوان اللي نيتيديوها دون لي كا سويفون. ولكن اهم حاجه مزيانه قال لك بور كو اف سوا كونتيني اون، يعني ان الشرط ديال لا كونتينيتي اون ان بوين محقق بنسبه مليون في المئه. اش يقول لك الشرط ديال لا كونتينيتي اون ان بوين؟ غنحسب لا ليميت ديال واحد الفونكسيون عند هذيك البوين وخاصها تعطينا ليماج ديال هذيك البوين، يعني هنا الشرط محقق بنسبه مليون في المئه. نبداو بالبروميير كا، عندنا اف دو اكس ايكال 2 اكس بلس ا وعطينا اكس ديفيرون 3 دابا ماشي شغلنا فيها، اف دو اكس ايكال 5 وعطينا البوين اللي نخدموا عليها هي 3. فاول حاجه بالنسبه بحال هذا النوع ديال لي زيكزارسيس هو اننا نحطوا الشرط ديال لا كونتينيتي. اش نقول ليه؟ لانه عاطيه ليا في الكيسيون. نقول ليه اف مالو اي كونتيني اون اش اون 3 si la limite de x lorsque x tend vers 3 de f de x égale f ديال 3. بالنسبه لهنا انا قلت سي، كاين اللي ممكن يدير ايكيفو، كاين اللي ممكن يدير سي اي سيلمون سي، كاين اللي ممكن يدير سي تادير، كاين اللي تيقول سينيفي كو. راه هنا بحال كل واحد تيعبر على لي سونتيمون ديالو بالنسبه بحال هذه القضيه. مي انا تناخذ شي حاجه اللي هي سهله بالنسبه للسي، سهله زوينه، ولا ايكيفو ولا بحال هكا، ولا سي اي سيلمون سي، ولا سي تادير، ولا سينيفي كو. يعني هادو كاملين ممكن نحطهم في بلاصه سي. اول حاجه مسمى غادي بالايكيفو. ايكيفو شنو هو؟ لاحظوا معايا، غنمشي الفونكسيون وفما بانت لي اكس واش نعوضها ب 3، غتولي هي 2 فوا 3 بلس ا ايكال اف دو 3. شحال عندنا الفالور تاعها؟ هي 5. نجي ايكيفو شنو هو؟ عندنا 2 فوا 3 هي شحال؟ 2 فوا 3 هي 6 بلس ا ايكالا 5. دابا انا الهدف تاعي هو نحدد الفالور ديال ا، يعني نخلي ا كما هو. انا بوزيتيف يعني نخليه في هذه البلاصه، غتبقى هنا 5 وعندنا هنا 6 من اللوحه الطرف الاخر تولي هي موان 6. ايكيفو بانه شنو هو؟ ا ايكال هي شنو هي؟ 5 موان 6 ايكالا موان 5. لقينا الفالور ديال ا. باش نتاكدوا بان الفالور واش ا واش صحيحه او لا غلط تنجي نغومبلاصو انا في هذه البلاصه هنا وخاصها ايكالي ليا 5. 6 موان 1 ايكالا 5 وبالتالي فهي محققه. نمت الاخر تنقول لي دونك ا ايكال شنو؟ ايكال موان 1 pour que f est continue en h en 3. صافي، هذا ما كان بالنسبه للكا 1. فمسح الطابلو ندوزو للكا 2. فبقوا معنا. مرحبا بالمتابعين الاوفياء. فلتسهيل عمليه الولوج الى الدروس او التمارين او اي حاجه تقلبوا عليها، فما عليكم الا انكم تتبعوا الخطوات التاليه. فاول حاجه نتمنى بان الجميع ما ينساش انه يضغط على زر الاشتراك كما تشوفوا بحال هكا تورق على البوطون حمراء. ولكن اهم حاجه اللي تنساوها بزاف هو انه ما تنساو ما تفعلوش زر الجرس. الا فعلتي زر الجرس يعني فما انا لحت فيديو يوصلك انت الاول، متفقين او لا انت الاولى. ثاني حاجه اللي هي مهمه بزاف هو ان بزاف ديال التلاميذ تسولوني خاصني واحد الدرس واحد الفقره ما لقيتش الكماله ديال واحد الدرس ولا واحد التمارين اللي هي معينه. فكاين القضيه سهله بزاف، هو انكم تدخلوا القناه اللي هي هذه وتمشي لقوائم التشغيل. متفقين؟ دخل قوائم التشغيل، يعني تقلب مثلا على درس الاعداد العقديه غتلقاه هو هذا. ادخل الاعداد، نكليكو على درس الاعداد العقديه. كما تلاحظوا بانهم راه مرتبين بطريقه تسلسليه، 1 2 3 شي تلاحظوا بانهم مرتبين، يعني من بعد هذا اوتوماتيكمون تدوز لك هذا
بنفس الفكره. وكذلك لما مثلا نحتاج تمارين، محتاج مثلا تصحيح وطنيات، ومثلا مثلا بغيتي وطنيات او بغيتي تمارين تاع اي حاجه، او مثلا دراسه داله، ولا عندك مشكل مع كيفاش تحسب الشقاق ولا حساب النيات ولا مجموعه التعريف، تدخل بلاي ليست تلقاها مقاده عندك هي هذه. نتمنى انكم ديروا هذه القضيه اللي قلت لكم، وما تنساوش دائما الاشتراك وتفعيل زر الجرس، وبالتوفيق للجميع. ندوزو دابا دوزيام كا. بالنسبه لهذا الكا فلاحظوا بانها مكتوبه على شكل البسط على مقام. ماشي من تكون الفكره بسط على مقام، خاصنا اول حاجه نشدوا هذه الفالور ونعوضوها فين هذاك البوين، ونعوضوها فين في المقام. اهم حاجه فين نعوضوها في المقام. فسوات لك زيرو، فهنا عندنا واحد كا خاصه نشوفها في اللي كان اللي جاي من بعد. اما الا ما ساويش لك زيرو فنخدموا بطريقه ديغيت كما خدمنا في الكا الاولى. فاكس نعوضها باش بموان زان، موان زان مع الموان تولي بلس 1، 1 بلس 1 صافي 2، يعني المقام ما ساويش ليا زيرو، يعني نمشي نخدم الطريقه اللي هي ديغيت. اش نقولوا لهم؟ نقول لهم اون اف اي continue en H en moins 1 équivoque. Voilà, درنا سي دابا نديرو équivoque، نديرو شويه شونجمون. La limite lorsque x tend vers moins 1 ديال f de x égale f ديال h ديال moins 1. ونمشي الفونكسيون عندي وفما بانت لي x نعوضها بموان 1، فموان 1 او كاري هي شحال؟ هي 1. عندك موان a في موان 1 هي بلس a، غتبقى عندك هنا 1 x نعوضها بموان 1 ومع هاد الموان تولي هي بلس 1 ايغالي شنو هو اف ديال موان 1 راه ديجا تكون عندنا الفالور ديالها هي شحال؟ هي 1. دابا اش ندير؟ يعني دابا نحسب المقام بوحدو ايكيفو، يبقى عندك بالنسبه للنيميراتور هو ا بلس ا بلس ا، وبالنسبه للمقام 1 بلس ا هي صافي 2 ايغالا 1. نجي لهنا نتما دائما غادي بالايكيفو ديالي. بالنسبه للفوق يبقى عندك ا بلس ا 1 بلس ا، بالنسبه لهنا 2 قسمه اللوحه للطرف الاخر تولي ضرب، يعني من اللوحه هنا غتولي ضرب، غتولي 2 فوا 1 هي 2، يعني ايكالا 2 ديريكتومون، يعني مابقاوش نلعبوا مع داك الشيء. ايكيفو تنجي نشوف هذاك الفالور اللي تنقلب عليها واش بوزيتيف او بيان نيجاتيف. هنا بوزيتيف نخليها كما هي ايكال، هنا غتبقى لك هي 2، هنا 1 نشونجي البلاصه ديالها غتولي هي موان 1. ايكيفو بانه شنو هو؟ هي ا ايكال 2 موان 1 صافي 1. يعني انا الفالور شحال خرجت لي هي ا ايكال 1. قلنا باش نتاكدوا بان هادشي عندنا صح او ماشي صح نمشيو نعوضوها هنا. عندك 1 بلس 1 صافي 2، 2 سور 2 هي 1 يعني محققه. في الاخر شنقول لهم donc a égale à 1 pour que f est continu en h en x0 égale moins 1. هذا مكان بالنسبه للكادو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوها بطبيعه الحال. الا فهمتوا ما تبخلوش لنا بواحد لايك بواحد كومونتير كون زوين، وبارطاجوا مع الاصدقاء تاعكم باش تكون افاده جماعيه. ما تمشيو فين مازال ما سالينا، ندوزو لك واحدين اخرين، فابقوا معنا. ندوز دابا تروازيام كا. بالنسبه للتروازيام كا عندنا هي هذه. فاول حاجه بس على مقام قلنا نمشيو للمقام ونعوضوا بالفالور اللي عندنا اللي هي زيرو. عندنا اكس نعوضوها بزيرو، وزيرو قلنا نومبر ريال، يعني زيرو فوا اي نومبر ريال شحال يعطينا؟ هيعطينا زيرو. هنا غندير نفس الفكره، يعني ننطلق ولكن ما نتبعش نفس المراحل اللي كنا درنا في البروميير كا ودوزيام كا. نشوفوا لهنا كيفاش نتعاملوا معاها. فاول حاجه نقولوا اون، هنا مباشره نقولوا اف مالا اي كونتينيو اون اش اون زيرو si ou là seulement si ou là c'est-à-dire نديرو c'est-à-dire حسن نديرو c'est-à-dire ايش؟ ان لا ليميت lorsque x tend vers 0 ديال f de x égale f ديال ايش؟ f ديال 0. هذه اول حاجه نديرو. ثاني حاجه نديرو ما تماش غادي بالايكيفو كما درنا في لي كاليما اللي فاتوا. هنا ترجع للسطر بما انه المقام عطاني زيرو، فترجع للسطر ومباشره نكالكولي هاد لا ليميت. رجع للسطر نقول لهم اون كالكولي لا ليميت. نرجع للسطر اون كالكولي
la limite lorsque x tend vers 0 de f de x. On a la limite lorsque x tend vers 0 de f de x égale la limite lorsque x tend vers 0 de la racine de x plus 1 moins 1 sur ax. فإلا جينا نعوضو مليون في المية غنلقاو فوق انديتيرميني لأن 0 بلس 1 هي 1 غاسين دو 1 موان 1 صافي 0 والمقام حنا عارفين انه يساوي 0. الفوق عندنا الغاسين يعني باش نتهنى من الغاسين غنمشي ندير ليكسبرسيون كونجيغي ايغال هي لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 0 يعني ندير ليكسبرسيون كونجيغي ديال هذا هي اكس بلس 1 موان 1. فالليكسبرسيون كونجيغي ديال هذا هو اكس بلس 1 بلس 1 سور اش فنقادو شي واحد يسحبها 7 راه من الزربه. هنا غتبقى لك هي ا اكس فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 1 بلس 1. قلنا ملي تنضربوا في ليكسبرسيون كونجيغي تبان لي متطابقه هامه من نوع اش تبان لك من نوع ا موان بي فاكتوريزي ا بلس بي راه ممكن يكون بلس هو الاول موان هو الثاني راه لا ميم شوز. هنا قالت هي ا او كاري موان بي او كاري يعني الطرف الاول او كاري موان الطرف الثاني او كاري وهذا الناقص راه ديال الخاصيه ايغال لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 0. بالنسبه للنيميراتور غنطبق لي هذه الفورمولا هذا اش تولي الطرف الاول او كاري يعطي لك الغاسير تبقى لك هي اكس بلس 1 موان بالنسبه لهاد البوا راه ماشي ديال هذه راه موان ديال الخاصيه وناخذ الطرف الثاني او كاري ف 1 او كاري هي 1 غيبان لي واحد سامبليفيكاسيون بلس 1 مع موان 1 غتبقى لي هي ا اكس فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 1 بلس 1 متفقين ايغال اش هي لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ زيرو ديالاش. هنا لاحظ واحد سامبليفيكاسيون واحد اخر ما بين البسط والمقام غنمشي لك مع اكس مع واحد اكس كاينه يعني شحال غيبقى لك في النيميراتور عندك شي واحد يقول لي راه بقى زيرو لانه غيوقع لي داك الديسك غيبقى لك واحد متفقين لان اكس نورمالمون راه مضروب في واحد يعني مشى لك هذا غيبقى لك الواحد سور ا فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 1 بلس 1. دابا نجي نغومبلاسي بطريقه اللي هي ديريكت. اوكي بالنسبه للنيميراتور مهني منه يبقى صافي 1 بالنسبه لنا غنغومبلاسيها ب 0 0 بلس 1 هي 1 الغاسين ديال 1 هي 1 1 بلس 1 هي 2 غتبقى لك هنا 2 ولكن راه كاينه هنا ا ف 2 ا. احنا لقينا الفالور ديال هاد اف دو اكس مزيان دابا هاد اف دو اكس لقينا الفالور تاعها هي 1 سور 2 ا ونجي نطبق الفورميل ديالي الوغ ارجع السطر alors la limite de x tend vers à 0 ديال f de x égale f de 0 équivaut انه شنو هو 1 sur 2a égale شنو f de 0 هي شنو هي 4 هي équivaut انه شنو ثم غادي الايكيفو غتبقى عندك هنا 1 هنا قلنا نشدو قد 2 نضربوها مباشره في هاد 4 فتعطيك ايغال هي 8 ايكيفو بانه شنو هو غنجي ندير هنا ايكيفو ها هي كاينه هنا ولكن لاصق فيها 8 ضرب له حل الطرف الاخر تولي قسمه تولي 1 سور 8 ايغال دابا حنا لقينا الفالور ديال اللي هي 1 سور 8 قلت الاخر شنقول لهم donc a égale 1 sur 8 pour que f est continue en h en a égale en x0 égale à 0 x0 égale à 0. هذا ما كان بالنسبه للكا 3 فمسح الطابلو وندوزو للكا 4 فبقى معنا. ندوزو الكاتخيام كا. بالنسبه للكاتخيام كا هي هذه فاول حاجه نمشيو للمقام نعاود نغومبلاسيو 2 موان 2 صافي 0 لانه عندنا 0 في المقام هنا ولكن ماشي بحال هذاك الكا اللي شفنا قبيله. علاش؟ لان الكا اللي شفنا قبيله عندها داك المجهول الفاريابل عندنا في المقام من الفاريابل كاين في البسط متفقين يعني قبيله مني عوضنا راه لقينا 0 سور 0 واضحه وباينه وضوح الشمس مي هنا ما يمكنش ليا لان ما عرفتش انا الفالور تاعها والهدف تاعي انا هو نلقى الفالور ديال
لان الحاله تاع قبيله كانت هي اكس بلس 1 موان 1 وكانت عندنا هي اكس. ملي جينا نعوضوا ب 0 0 بلس 1 هي 1 غاسين ديال 1 هي 1 1 موان 1 هي 0. يعني حصلنا بفورم انديتيرميني بطريقه ديريكت. هنا اكس الفالور تاعو هو 0 و اي نومبر ريال و 0 في اي نومبر ريال يعطينا 0. يعني مباشره حنا في 0 سور 0 اللي هو فورم انديتيرميني. بالنسبه لنا ما يمكنش ليا نعوضو. واش نعوضو 2 بلس 2 هي 4 الغاسين ديال 4 هي 2 هي 2 تولي عندك 2 موان 1. واش ساوت ليا 0؟ لا ما ساوتش ليا 0 بحال هذا الكا. بالنسبه للمقام مهني منه بانه ساوى ليا 0. يعني مهنيين حنا من المقام. هذه عندها طريقه خاصه انتم تشوفوها دابا حلوا معايا البصره الاستثنائيه ديالكم. ترجعوا للسطر تنقول اف دائما كونتينيو اون اش اون 2 équivaut بان لا ليميت lorsque x tend vers à 2 de f de x égale f ديال 2. هنا وما تنسماش غادي نحسب لا ليميت. نرجعوا للسطر نقول لي افيك ولا اون رجع للسطر اون نبدا نحسب البسط بوحدو المقام بوحدو. لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 2 ديال الغاسين ديال اكس بلس 2 موان ا ايغال هي مباشره هي 2 بلس 2 هي 4 الغاسين ديال 4 هي 2 تولي عندك هي 2 موان ا اي ماشي المقام هي لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 2 ديال اكس موان 2 صافي 0. بالنسبه للمقام هاد التعبير تنهضر على المقام ولا تنهضر على البسط. المقام ساوي لي 0 يعني ما عندي معاه اني بروبليم. ولكن بالنسبه للبسط ساوى لي 0. هنا نقول واحد الكلمه اللي هي مهمه بزاف. كيفاش ممكن نلقاها؟ ممكن نلقاها الا كان سو فورم 0 سور 0. وافقين؟ باش نخرج في فورم انديتيرميني وخاصني ندير انا شي لقطات لانه عندنا الغاسين غنضرب في ليكسبرسيون كونجيغي. راه شي واحد يضرب مباشره في ليكسبرسيون كونجيغي ماشي تولي اللي عنده العمليه طويله تولي عنده العمليه طويله بزاف. لانني انا مش معكم ايطاب باغ ايطاب. غضربوا في ليكسبرسيون كونجيغي ما عندكمش الفالور تاعها غتولي عندكم ا او كاري. هذه بروميير شوز. من نضرب في ليكسبرسيون كونجيغي في المقام تولي عندك 2 ا ديال او كاري ديال المتطابقه الهامه والا تاع ليكسبرسيون كونجيغي اللي كاينه في المقام. اش جاي يخرجك من ديك العصيده؟ اول حاجه تسلاو لي عليكم وتبعوا معايا ايطاب باغ ايطاب. ليطاب الاولى هي هذه. ليطاب الثانيه هو انكم تقولوا شحال يساوي لكم نيميراتور وشحال يساوي لكم. رجعوا للسطر ونكتبوا لهم اي بور اف دو اكس admet une limite infinie si هذا اش خاصو يساوي ليا؟ خاصو يساوي ليا الزيرو. يعني البسط خاصو يساوي ليا زيرو. سي 2 موان ا ايكال زيرو. لان هذا راه ما عنديش مشكل مع المقام لانه صافي ليا زيرو. ولكن هذا ما ساويش ليا زيرو. يعني خاصنا نرجعو يساوي زيرو. ايكيفو انه شنو هو؟ هنا عندك موان ا يعني ا نيجاتيف. يعني نشدها ونشوف لا بلاصه تبقى عندك هنا 2 عندك موان ا لواحد الطرف الاخر تولي ا. يعني الفالور ديال ا هي 2 وهذه هي الفالور ديال الحقيقيه هي 2. ولكن ما جاش نقولوا من دابا لاننا خاصنا نديروا واحد المنهجيه. اول حاجه خصني نشرح لكم لان دابا بزاف يقدر يطلع لنا التساؤل هو شنو هو ليميت فيني. كتبها لينا استاذ وما عرفناهاش حنا. الليميت فيني هي خاصها تكتب لي سو فورم 0 سور 0. دابا الا جينا نعوضوا لا ليميت نلقاوها تكتبها سو فورم 0 سور 0. ولكن ابري نكتبوا اف دو اكس اللي ولات عندي جديده. نرجع للسطر نقول لهم alors f de x s'écrit sous la forme هاي f de x. دابا باش نعوضها بالفالور تاعها تولي هي الغاسين ديال x بلس 2. هنا باش نعوضها بالفالور تاعها a égale à 2 sur h sur x moins 2. من كتبنا f de x في فورم الحقيقه الغيال ديالها خاصني انا مني نجي نحسب لا ليميت عند 2 خاصه في الاخر نحصلوا على 1 sur 4.
راه الا ما حصلناش على 1 سوغ، الا حصلنا على 1 سوغ 4 راه الفالور ديال هي 2. ما حصلناش عليها فنعرفوا بان راه ما تساويش 2، ولكن بمليون في المية غتساوي لنا على 2 لان الشرط ديال لا كونتينيتي محقق لينا من البدايه. تبعوا معايا وتسلاو لي عليكم وتفهموا الفكره. دابا رجع السطر. اون la limite lorsque x tend vers 2 ديال f de x اللي هي هادي ديال x plus 2 moins 2 sur x moins 2. الا جينا غومبلاسي راه تعطيك 0 على 0 لان درناها في هاد البلاصه هنا مباشره نضربوا في ليكسبرسيون كونجيغي. يعني اش تولي هادي او كاري، لا تولي هي x plus 2 موان ديال الخاصيه اللي باقي لك شبه قبيله 2 او كاري صافي 4 sur s sur x moins 2 فاكتوريزي الفاكتوريزي ليكسبرسيون كونجيغي ديال هذا اللي هو شنو هو الغاسين ديال x بلس 2. كانت عندك هنا موان 2 ترد لي هي بلس 2، يعني بطريقه ديريكت ما نبقاوش نتفلاو مع هاد الخشيبات. تولي x طون فيغ 2 هنا غتولي عندك هي x، عندك 2 موان 4 صافي موان 2، هنا تبقى عندك هي x موان 2 فاكتوريزي الغاسين ديال x بلس 2 بلس 2 هنا اوكي. نقادو هادشي هذا بلس 2 نسامبليفي هذا مع هذا. شحال غيبقى لي انا في البسط النيميراتور غيبقى لي 1 جو غومبلاسي هنا ب 2 بلس 2 صافي 4 الغاسين ديال 4 صافي 2 بلس 2 هي 4. ونجم نشوفوا واش ايكالات ليا ولا ماشي ايكالات ليا. فعلا ايكالات ليا، لا تساوي ليا اش لا تساوي ليا اف ديال اش اف ديال 2. هذه هي الحاله الوحيده اللي فيها الخدمه، اما بالنسبه للكا كاملين اللي شفنا الاخرين راهما ساهلين. Donc, A égale شناهي؟ A égale 2 pour que f est continue en h en x0 égale à 2. دائما هذه نأطروها بحال هكا. هذا ما كان بالنسبه ليكزرسيس 2 وشفنا الكا كاملين اللي ممكن يتحط بهم اي ليكزرسيس. فما تنساوش ما تبخلوش لنا بواحد لايك وواحد الكومونتير يكون زوين وبارطاجيوه مع الاصدقاء تاعكم باش تكون افاده جماعيه. فكونوا حاضرين بقوه في الفيديو الجاي لاننا نشوفوا ليكزرسيس الثالث لانه بحال هذا الليكا غير هنا كان عندي المجهول في اف دو اكس، هنا في ليكزرسيس الثالث لقاو اف دو اكس في ليماج. فكونوا في الموعد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.